حلويات ملوكه. اليوم حندير لكم روز ب la sauce على طريقتي، ان شاء الله تعجبكم طريقتي. راح نوريكم الطريقة مباشرة ومعاها نقول لكم المقادير. هنا عندي حبه كبيرة تاع البصل نحطها هذه، نحط معاها الدجاج، كل وحده دير الدجاج على حسب الافراد العائلة تاعها. هاي ليك نحط انا الدجاج، طرف تاع الدجاج هكا هكا. وهنا عندي خضرة، عندي نص حبه تاع زروديه، عندي حبه بطاطا صغيرة، عندي حبه قرعه صغيرة، عندي شوية زعتره، عندي زوج فصيصات تاع الثوم. ندير هذيك الزعتره اللي عندي هكذا، وعندي زوج وريقات تاع الرند. بالنسبة les épices عندي شوية فلفل كحل، عندي شوية تاع القرفه، عندي شوية تاع فلفل عكري، وعندي شوية تاع راس الحانوت. راس الحانوت نسي نكثر شوية. عندي شوية كركم ما نكثرش، وعندي bien sûr الملح، ملح، وعندي الزيت. نبدا بالثوم، نربي الثوم، نكون منقصه على النار bien sûr. نربي الحبة تاع الزروديه، نربي الحبة تاع البطاطا عفوا، ونربي الحبة تاع الزروديه. انا راني نربي هكا قدامكم وانتوما سيو وجدوهم باش ديروهم directement. ونربي الحبة تاع القرعة تاني. هنا الحبة تاع القرعة انا درت حبه صغيرة parce que في الدار ما يحبوش القرعة. هاي لك وعندي هنا شوية تاع الزيتون انا قطعته على زوج. هاي لك هكذا ونخلط كلش. هاي لك تخلطي كلش ونغطي الطنجره تاعي ونخليها حتى تتحمس ومن بعد نعاودو نتلاقاو. هنايا هاي لك الطنجره تاعي تحمست، ندير لها درت حبه طوماطيش مكرفجه نزيدها من الفوق. هاي لك ونزيد مغرف طوماطيش هكذا. هكا ونخلط كلش. انا نحب الطوماطيش تاع الباطا نديرها دوكا تتحمس معاهم باش تطلق بنا. ندير هاي لك هكا بعد ما تحمست معايا كلش نمرق، نسيي المرق بالماء سخون. بسم الله. نمرق حتى وين يتغطى لي الدجاج كامل، ونغطي الطنجره تاعي ونخليها حتى تطيب لي. هنا من جهة واحدة اخرى راني دايرة الماء يسخن للروز تاعي كما نعرفوا كامل نطيبوه، نديروا الماء ونديروا له شوية زيت وشوية ملح. انا نزيد له برك شوية تاع الزعتره، هذه حيعطيها بزاف مذاق شباب. ندير غير الحبوب تاعها هكا. اذا وبعد ما تغلي حندير الروز تاعي، كل وحده دير الكمية اللي تحبها. هاوليك الروز تاعي بعد ما طيبته، هاوليك شوفوا كيفاش جا. قلت لكم تغسلوه زوج خطرات، نحولوا هذاك النشا اللي فيه، شوفوا يجي حبه على حبه. هاي ليك، وحنوري لكم مريقه تاني. اذا هاي ليك المريقه تاعي، شوفوا كيفاش جات، كيفاش تجي خاطره وريحتها يتشهي. نبدا نسقي معاكم، نحط الطرف تاعي تاع الدجاج هكا، ونسقي هكا. شوفوا هذيك الخضرة اللي رابيناها كيفاش تجي. هاني كملت معاكم الروز تاعي، هاوليك الروز تاعي واجد قدامكم. انا سقيته قدامكم كما شفتوا. هنايا في هذه المرحلة تقدري هكا ديري لهذاك الروز كامل la sauce، تعاودي ترجعيه شوية في ال four كي ينشف حيعطيك بنه واحدة اخرى. انا اليوم ما درتوش في ال four، خليته هكذا، واللي حبت ديرو كما قلت لها. المهم انني كملت معكم وصفه تاع الروز، ان شاء الله طريقتي تكون عجبتكم وتكون مفهومه. هنايا حنوريه لكم كيفاش جا. شوفوا الروز هذا هاوليك، قلت لكم يجي حبه بحبه. ان شاء الله الوصفة تاع الروز تاع اليوم تكون عجبتكم. ان شاء الله الروز تاع اليوم يكون عجبكم، والى عجبكم ما تنساوش ديروا لي j'aime، تشتركوا في القناة تاعي باش يوصلكم جديد، زيدوا فعلوا لي برك هذاك الجرس باش يوصلكم جديد، بارطاجيو هاد la vidéo مع اصدقائكم واحبابكم. واش راح نقول لكم، في امان الله والى وصفه جديدة من وصفات حلويات ملوكه، وشكرا.